السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين قناة هواة عصافير البادجي الاسترالي بادجي لافرز. ويلكم تو اور تشانل. النهاردة ان شاء الله المفاجأة اللي انا كنت قايل لكم عليها، العصافير ديت. تمام. الجوز دوت جوز تركيبات. تمام. انا الحمد لله بفضل الله ما اشتريتش اي حاجة من العصافير من بره. انا الاجواز ديت قعدت اشتغل عليها من جدود الجدود لحد اما انا طلعت لون الذكر بالطريقه ديت بفضل الله. ده كله كرم من ربنا عليا. انا اسف ان انا قلت ان انا كلمه طلعت ديت. ده كله من فضل الله علينا. الذكر دوت لونه موف. البادي بتاعه موف. تمام. فول بادي موف. جولدن فيس. تمام. جراي وينج. وادي النتايه بتاعتي عندنا اهيت. البادي بتاعها سكاي بلو وبرده جراي وينج. تمام. مايل اكتر للكلير. تمام. ويلو فيس. الجوز ده ما شاء الله ما شاء الله، انا ما كنتش متوقع. وعباره عن فول بادي، ما فيش حاجه اوبلاين اهو. بس ما كنتش متخيل ان هم ينتجوا لي الزغلول الامور اللي فوق ده. شوف مستخبي رايح فين. انا خلاص فطمته على النوم. الزغلول ده يا جماعة ده ريمبو. تمام. نوع ريمبو موف. نوع ريمبو موف زي ما انتم شايفينه كده. ثواني هيوضح اكتر اهوت. انا عايز اوريكم الجسم بتاعه من ورا. شايفين؟ ما شاء الله. شايفين بقى الفرق ما بينه وما بين ابوه وامه؟ ده الاب والام. تمام. دوت الفرد الريمبو اللي طلع. ما شاء الله عليه. طب ازاي ان انا قلت عليه ريمبو؟ ايه اللي فرقه عن ابوه وامه خلاني ان انا اقول عليه انه ريمبو؟ حاجة واحدة بس اختلفت يا جماعة، ان هو بقى اوبلاين. زي ما انتم ملاحظين الحتة اللي تحت الرقبة دي كده يا جماعة، ديت الحتة اللي تحت الرقبة اللي انا بشاور عليها ديت بلون الجسم. فلو كانت بلون الجسم زي ما احنا شايفين كده يبقى ده كده اوبلاين. اوبلاين. والجناح بتاعه هو جراي وينج. تمام. ووشه هو يلو فيس. ما شاء الله عليه. هو الاضاءة ظلمة الصراحة عشان انا مشغل بس الفلاش، فمبين ان هو الالوان بتاعته فاتحة، لكن هو اغمق من كده. هحاول برضو ان انا اوضحها لكم من جنب كده اهو. شايفين لما انا بعدت شوية بميل كده بدأت تظهر الالوان بتاعته بوضوح كده. انا بقى عرفت حاجه مهمه جدا. ما انا يعني انا دلوقتي الانتاج ده طلع لي في من الجوز دوت. طلع لي في الفرد ده. فانا كده عرفت حاجه مهمه. ايه اللي هي الحاجه المهمه اللي انا استنتجتها من الموضوع ده؟ ان الذكر دوت سبليت اوبلاين. يعني ايه معنى كلمه سبليت اوبلاين؟ يعني بيحمل جواه صفه الاوبلاين بس مش ظاهره عليه. هتظهر على مين؟ هتظهر على الفروخ بتاعته. هتظهر على الفروخ بتاعته. عادي. ان شاء الله ربنا يرزقنا بالخير في العش الجاي ان شاء الله، ونلاقي حاجات تحفة كده وحلوة كده. الواحد بيأمل كل خير والله في الجزء دوت. ما شاء الله. يعني اول فرد ريمبو يطلع لي. الحمد لله الحمد لله. احنا دلوقتي نحمد ربنا. بحمد ربنا كتير جدا على ان هو رزقني بالفرد الجميل ده. والله الواحد كان نفسه جدا ان هو يطلع له حاجة زي دي. ما كنتش متخيل لان انا كان ناقص لي عنصر الاوبلاين مش موجود. فاتضح ان الذكر ده ما شاء الله اسبليت اوبلاين. وفي صفة الاوبلاين
ما شاء الله. ف خيرا ان شاء الله، ان شاء الله ربنا يكرمنا في العشوش الجايه باذن الله بالوان تحفه برضو حلوه كده زي الفرد الجميل ده. ربنا يكرمنا ان شاء الله بفرد حلو زي الفرد الجميل ده في العشوش الجايه. ما شاء الله عليه، لونه في الواقع تحفه جدا جدا يا جماعه والله. ولسه بقى ده لما يقلش اول قلشه باذن الله، لسه لما يقلش اول قلشه باذن الله هتلاقي اللون بتاعه اغماء وواضح اكتر عن كده كمان. طيب انا بقترح عليكم ان انا اصور لكم ده الجزء اهو، تمام. ما شاء الله الوانه تحفه. انا بقترح ان انا اصور لكم الفرد ده لوحده دلوقتي، احطه في حاجه كده واصوره عشان تشوفوا لونه على الطبيعه شكله عامل ازاي. ده يا جماعه شكل الفرد اهوت. شوفوا شايفين شكله حلو ازاي. انا دلوقتي حطيته في مسقه كده من بتاعه الطيور علشان اعرف اصوره واوريكم لونه طبيعي جدا جدا بدون اي فلاش. شايفين اللون تحفه ازاي ما شاء الله. شايفين سلاح الاجنحه ما شاء الله حلو ازاي. اليلو فيس تمام. اللون الاوبلاين واضح، لونه موف ما شاء الله تحفة بجد. ربنا يرزقنا خيره يا رب. او زي ما انتم شايفينه كده من فوق اهو. ده كده الفرد ده زي ما قلتلكوا ريمبو ان شاء الله. واول لما يقلش اول قلشة هيبان الالوان دي كلها هتتقل ويبقى لونها تحفة باذن الله، تمام. ودي كانت المفاجأة بتاعتي النهاردة ليكوا. حبيت اشارككم معايا الحاجات الحلوة اللي طلعت لي ديت. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير واشتراك في القناة لو كنت لسه مش مشترك، وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.